سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هاني عاودت وليت ليكم وجيتكم بوصفه بزاف سهلة وبمقادير بسيطة جدا، نشربوا بها قهوة العصر، حاجة خفيفة. بسم الله، نروحوا نبداو الوصفة تاعنا بمقادير تاعنا. عندنا حبه تاع البيض كيما راكم تشوفوا، نكسروها ونحطوها في ال bol ديالنا، ونزيدوا معاها 3 مغارف تاع كاكاو حلو ولا الشوكولا تاع الحليب اللي نديروها للدراري في الحليب. لكم الاختيار، كل واحد واش حاب يدير. انا درت شوكولا تاع الحليب وانتم تقدروا ديروا كاكاو حلو، لكم الاختيار كما قلت لكم، والبنه تجي كيف كيف. ونزيدوا معاهم فنجان صغير تاع لاتاي كما نقولوا حنايا زيت، هاكو تشوفوا فنجان صغير. نخلطوا المكونات مليح مليح باش هذاك الزيت يدخل مع البيض والشوكولا تاع الغبرة تاعنا. شوفوا كيفاش ولات. ونزيدوا مغرفه كبيرة تاع مارغرين، نكونوا جبدناها من الثلاجة، حطيناها فوق ال potager، كو تعرفوا السخانه تذوب وحدها بلا ما تذوبوها. نخلطوا مليح مليح حتى تدخل هذيك الزبدة مع البيض والزيت. ولهنا نديرو شوية تاع la vanille، حبيتو ديرو حبيتو ما ديروش، parce que انا راح نديرو noix de coco كيما راكم تشوفوا، والشوكولا سما حتعطي بنه وريحه. لهنا نديرو 2 مغارف ونص تاع noix de coco ونخلطهم مليح تاني. كي يدخلوا عفوا كاع المكونات تاعنا، تشوفوا الخليط كيفاش ولا. نزيدو قريصه تاع الملح، ما نساوهاش، لازم هذه في كلش لازم نديرو هذيك القريصه تاع الملح تاعنا، ونخلطوه مليح مليح كما قلت لكم. شوفوا الخليط راهو دخل. ولا هنا نروحو نجيبو الفرينة ونبداو نطمو في العجينة تاعنا. العجينة تاعنا ما نقدرش نقول لكم بالضبط شحال الفرينة. العجينة تاعنا لازم تكون طرية كيما عجينه الصابلي ولا اكثر. المهم لازم تكون طرية، ماشي يابسة بزاف ومن بعد الكاطو تاعنا يجينا يابس، لا لا، لازم تكون طرية مليح. دوك تشوفوا راني نكملكم في الفيديو هكذا باش تشوفوا كيفاش جاتني العجينة. لهنا راني نطم فيها، خلاص راني راح نكملها، نخليها كيما قلت لكم طرية ماشي يابسة. شوفوا جات شغل مبسه كيما نقولوا حنايا. والريحه واش نقول لكم تاع noix de coco la vanille والشوكولا، ما عندي ما نقول لكم. نروحوا دوكا نشكلوها. لهنا التشكيل بزاف ساهل، كيما المقادير كيما التشكيل تاعها. قلت لكم هاد الوصفة بزاف سهلة، في نص ساعة وانتي وجدتي الكاطو ديالك. هنا نديروها كويره ونثقبوها بصبعنا ولا بكاش حاجة عندكم كيما راكم تشوفوا، ونحطوها في السنيوه. نديرو فرينه ولا ديرو papier cuisson كيما تحبوا. الخميره تاع الكاطو ما درتش، دوك تقولوا لي علاش ما درتيش، مانيش حبيتها تتنفخ ويتبدل الشكل ديالها، حبيتها هكذا باش كي طيب يقعد الشكل وهذيك الثقبه تقعد هي هي. ولا هنا راني وريت لكم عندي كراميل، انا حنعمرها بالكراميل. ندخلوها على 180 درجه. المهم كل وحده وال four تاعها، كل وحده تعرف الطياب تاعها تاع الكاطو. كي تشوفوها حمارت لكم من تحت خلاص الكاطو تاعكم يكون طاب. نجبدوها نخلوها تبرد ومن بعد تروحي تعمريها كيما تحبي. قلت لكم انا حندير الكراميل وانتم لكم الاختيار، حبيتو ديروا معجون شوكولا واش حبيتو. ومن بعد هذا كيولي لكم نتوما. جات واش نقول لكم، جات تذوب في الفم وجات طرية، ما عندي ما نقول لكم. جربوها ورجعوا لي بالخبر. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، ما تنساوش ديروا لي j'aime وتبارطاجيو. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.